بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نتمنى أن هذا الفيديو يلقاكم في أحسن الأحوال ودوام الصحة والعافية للجميع. كما راكم تشوفوا اليوم راح ندير لكم بيتزا، ونروحوا مباشرة لطريقة التحضير. نبداو على بركة الله. بسم الله. عندي صدر تاع الدجاج راح نحط معاه التوابل. عندي هنايا الفلفل راس الحانوت، زنجبيل، وايضا الكزبر، وعندي الكركم والثوم بودره وفلفل كحل والملح. هنايا قلوا الملح لانه الجبن مالح. نضيف عليه 2 ملاعق كبار من زيت الزيتونه، وضفت عليها ملعقه صغيره من الطماطم المصبره. تقدر تحطي الطماطم العاديه، وايضا حطيت معاهم ملعقه كبيره من الخل. حطيتهم على النار يطيبوا. من بعد ما طابوا راح نطفي عليهم ونروح نحضروا الصلصه تاع الجبن. حطيت في كاسرونه بسم الله 2 كيسان تاع حليب. الكاس اللي كيلت به نبقى نكيل به ديما. وضفت عليهم 2 ملاعق كبار من النشا، رشة ملح. من بعد ما اختار معايا هذا الخليط خلطي ديما كيما البيشاميل، ضفت عليهم شيدر و4 ملاعق كبار معمرين من جبن الطلي. انا درت بالبار يجي مليح بزاف. نخليه يختار، نحطه بجهه يبرد. في مقله حطيت بصله ومعها 3 فصوص من الثوم و2 ملاعق كبار من زيت نباتي ورشه ملح ورشه فلفل اكحل. هنا هذه الطماطم انا كل صيف نخدمها بزاف بزاف تساعدني، ونحطها في الثلاجة لمدة عام إن شاء الله. في الصيف راح نوري لكم كيفاه. هي الطريقة سهلة وبسيطة، غير تحطي الطماطم في هذه العلبة وتحطي معاها شوية ملح وتعقميها وتقفليها مليح وصاي. ضفت عليها هذا الزعتر وراح نخليهم يطيبوا. من بعد ما يطيبوا راح نحطهم في الخلاط ونمكسيهم مليح. هنا تحضير تاع البيتزا. بسم الله الرحمن الرحيم. جبت 2 كيسان حليب دافي، ضفت عليه ملعقة سكر، فنجان تاع الزيت زيتونة، وايضا بياض البيض، وهنايا ملعقة كبيرة من خميرة الخبز، ونخلطهم. وراح نضيف 2 كيسان فرينة في الأول. راح نخلط 2 كيسان فرينة الأولين ونخلط مليح مع المكونات. راح نضيف ملعقة صغيرة من الملح، كاس تاع فرينة، ونضيف عليها كيس من خميرة الحلويات، وضفت الكاس الرابع. وهنا راح نستعمل يدي. وهنا الكاس الخامس، يعني خذات لي 5 كيسان. هنايا كل فرينة وكيفاه. انتي الكاس الخامس تضيفيه غير بشوية حتى تحصلي على العجينة ما تكونش تتلاصق، المهم تكون طرية. وهنايا راح نضيف مازالت شوية تتلاصق، راح نضيف لها 2 القياس الثالث زدت منه غير 2 ملاعق كبار من الفرينة، ودخلتها مليح بيدي حتى تحصلت على عجينة طرية. من بعد على طاولة العمل راح نعجن هذه العجينة. تعرفوا باللي الفرينة ما تحتاج إلى العجن، راح نعجنها عفوا غير 2 دقائق ماشي بزاف. هنايا راح نجيب شوية تاع زيت الزيتون، نحي كامل العجينة، نجيب شوية زيتون نطلي على يدي، وكما قلت لكم نعجنها غير 6 دقائق. نتمنى انكم تقدروا التعب اللي رانا نتعبوا فيه، وما تبخلوش علينا بالجيم والتعليقات، وايضا الاشتراك اللي ما شاركش. ونشكر ايضا اللي شارك ودعمني. هنايا بعد ما قصتها الى 4 كرات راح نلولبها ونحطها على المنديل تاع الطبخ او الخاص بالكسرة ونغطيها مباشرة. كما قلت لكم هذه العجينة ما تطولش، ما تحتاج الى انه نخمروها، لانه فيها خميرة الحلويات وخميرة الخبز، يعني في ساعة راح تتفاعل معها، والفرينة خفيفة بزاف. راح كما قلت لكم مباشرة راح نخدم الأولى. وفي الأثناء هذه أنا كيما بديت نخدم فيها بعد راني شعلت الفرن على درجة حرارة عالية، لأنه البيتزا تحب الحرارة وتحب الحرارة تكون قوية باش تطيب بسرعة، باش تجي خفيفة. وما طيبوهاش في الأعلى، هبطوا الشباك تاعك أو السيلان هذاك اللي كانوا في الوسط أو الفوق، هبطيه لتحت باش طيبي وتطيب لك بسرعة. هنا حطيتها في صينية. أنا هذه الصينية ماشي صينية، عفوا المقلة اللي ندير فيها لي كريب، راح نطيب فيها عادي جدا.
ومن هنايا الجبن هذاك الكريمه تاع الجبن اللي حضرتها، حطيت فيها في قمع جوطابل او كيس تاع جوطابل، وحطيتها كامله على الجوانب. وهنايا ديروا شويه تاع ماء بحذا الجبن باش هكا تحكم العجينه في بعضها. حاولوا تغرقوا عليها مليح، ضغطوا عليها مليح مليح باش ما تفكناش اثناء الطهي. هنا راح نحط الصلصه. من بعد ما حطيت الصلصه راح نحط هذاك الدجاج اللي طيبته، صدر الدجاج. وهنا الحشوه تاع البيتزا، واش عندك حطي طوم، لا ما عندكش حطي غير الصلصه ومعها شويه زيتون وخلاص. هنايا الصفار تاع البيض اللي خليته من قبل، حطيت بياض البيض والصفار خليته، ضفت له ملعقه صغيره من لاصوص الصلصه الحمراء باش هاك تعطينا الاحمرار المليح. وراح نطلي على هذيك الجوانب. وهنا بالمقص حبيتي تزينيها بهذا الشكل. عندي جبن، عندي موتزاريلا، وعندي شيدر، راح نحطهم الفوق. هذا البلا الاول يعني كما يقولك بسيط جدا. ونزين بالزيتون الاسود ونحطها في الفرن الطيب. راح نروح للقرصة الثانية. يعني البيتزا هذه تجي احسن من اللي تباع في المحلات، تجي بزاف مليحه وبزاف خفيفه. ننصحك انه هذا العجينه تاع هذا البيتزا داومها في داركم كما ما نديرها انايا. وجبت هذا السني اللي خاص بالبيتزا، سني هذا بزاف مليح ويعجبني، يطيبها بالخف. ديما نجبد على الحاشيه باش تجيني نرقوا الحاشيه، لاني راح نحط الجبن فيها. نفس الطريقه نحط الجبن ونغلق عليه. نكمل نغلقها مليح. ومن بعد راح نجيب الصلصه البيضاء. ننصحكم بك انه الصلصه البيضاء كل ما كثرتوا فيها الجبن راح تجيكم بزاف بنينه. وراح نحطها، لانه افراد العائله هنايا عندي اللي يحب ياكلها بيضه واللي يحب ياكلها حمراء، يعني كل واحد ولبي له الطلب تاعو. هنا راح نحط الدجاج. ومن بعد ضفت من الفوق الزيتون الاخضر. هنا الزيتون غليته، لازم تغليوه مليح باش تروح له منه الملوحه، لانه كل شيء مالح. وهنا ضفت الجبن شيدر والجبن موتزاريلا، ونزين بالزيتون وراح نحطها في الفرن. طيب، وما نساوش نطلي ديما الحواف. التزيين ديما يقعد اختياري، والحشوة دايما اختيارية. هنايا الاولى اللي طابت، شوفوا كيفاش جات روعه. هذه الاولى كيما طابت، بعد راني مديتها لجارتي تاكل بصحتها، نحبها بزاف هذه الجاره، عزيزه وغاليه، راهي في مقام اختي كيما ما تقول لي هي، راكي في مقام بنتي. ربي يخليها، ربي يسعدها ويفرحها، امين يا ربي. هنايا الثالثه بنفس الطريقه اللي درت بها الاولين. راح نطلي الجوانب ونحط الصلصه الحمراء.
راح نحط الدجاج، ونضيف عليهم الزيتون الأخضر، والجبن من الفوق. تعرفوا البيتزا باللي تحب الأجبان. وراح نحطها في الفرن الطيب. هنا من بعد ما دخلتها الطيب خرجت الثانية اللي حطيتها. شوفوا كيفاش جات روعة، يعني من الشكل تاعها باينه لي مليحه، جات خفيفه ومليحه بزاف كما اللي تباع في المحلات. نتمنى انكم تجربوها. نروحوا للثالثه، يعني كل واحده طيب راح نوريها لكم حتى يطيبوا، حتى نشوفوهم كامل مع بعضهم في الاخير. المهم تبعوا الفيديو للاخر، واللي وصل لهذه المرحله نشكره بزاف وربي يجازيه كل خير. كما قلت لكم نحط الماء، يعني نحط يدي في الماء ونحط على الحافة اللي بحذا الجبن. راكم تشوفوا في الطريقة. راح نجبدها على الحواف باش تجي قد الصينية. وهذه اللي بقات لي الاخرى طلبوا مني اني نديرها نص بالصلصه الحمراء ونص بالصلصه البيضاء. جبت المقص باش نزين به في الحواف كما ما درت الاولى. وتبقى هذه الخطوه اختياريه، احنا فقط نوريو لكم بعض الافكار وانتم فيكم تبدعوا اكثر منا. حطيت الصلصة بهذه الطريقة، حطيت على الحواف. ومن بعد راح نجيب تاع الصلصة تاع الجبن، وحبيت نزينها برك وندير اشكال للاطفال يحبوا هذه الاشكال. وعملت مزيج ما بين الصلصة البيضاء والحمراء، ونحط الدجاج فوق الصلصة الحمراء، وراح نزين بالزيتون. ونطلي هنا صفار البيضة هو خلاص لي. عملت غير بالصلصة الحمراء، تقدروا ديروا غير بالصلصة الحمراء الحواف راح تجيكم حمراء. وزينت هنايا بالجبن الموتزاريلا وشيدر. وهذا هو الشكل تاعها، جات بزاف مليحه. حطيتها في الفرن. وهذه اللي طيبتها من قبل، يعني انا كنحط واحده نجبد الاخرى ونوريها لكم. هنا طابت ايضا هذه في الاخير. انا نحب البيتزا اللي فيها زيت الزيتونه والزعتر من الفوق. راح نحط شويه زيت الزيتونه شويه زعتر. وهنا في الاخير هذا هم ثلاثه كما قلت لكم الاولى راهي داتها جارتي بصحتها. وهذا من ثلاثه اللي بقاو راني نصور لكم فيهم، وصدقوني والله العظيم غير هذه العجينه تجي بزاف مليحه وتجي خفيفه خفيفه ما تصوروش كيف بلا ما خمرتها، بلا ما درت لها نخمر وزيد نعاود ونخمر وزيد نعاود، مباشره اخدمي لانها فرينه ما تطلبش منا. المهم البيتزا سر تاعها في الطياب، كل ما كان الفور قوي كل ما راح تطيب بسرعه وتجي خفيفه بزاف. نتمنى انه هذا الفيديو نال اعجابكم ورضاكم وفهمتوا